حبس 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 حبس. السلام عليكم، جبنا لكم حاجة في الشبوبي اللي هي شوب سمايل، راه يعجبكم بالبزاف. وراي l'équipe، نعرف l'équipe تاعنا وراهي. جبنا لكم شوب سمايل، هذا سعر تاعو في الشبابه مادام كنا حاطينه 20 25، اليوم راه ولا ب10,000. كمية راهي متوفرة. قلشي ولدك مادام، ورا l'équipe قلشي ولدك مادام، خاوتنا مقلشي ولادكم. 10,000 حاجة ما حد شي، يعني ما تجينيش 10,000 ميش بصح في الشباب مادام نوصيك بيه. هاي سلعة في الشباب هذه 10,000. نزيدكم حوايج خلاف ولا لا؟ هيا قولوا لي نزيدكم حوايج خلاف ولا لا؟ ولا بالي باللي نزلتو مشتاقين تشوفوا حوايج خلاف، mais رايحين نزيدوكم ماشي مشكلة. ما يوجدوا فيهم، هم يطيبوا، راكم تطيبوا، راكم تطيبوا ولا ماكمش تطيبوا؟ صحيتو صحيتو الولاد، صحيتو صح. سكر سكر البرد سكر. خاوتنا راح نقول لكم ما نقدرش نصور، سامحوني بزاف parce que عندنا شوية moment تاع 20 ما نقدرش نصور، mais راح نزيد نعزل لكم live خلاف بعدين شوية، نسربين الجماعة نهضر معاهم، ننظم الزباين تاوعي، نخدم الزباين تاوعي، ومن بعد نعيط لكم. تحياتنا.